ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم أيمن العراقي بفيديو جديد، وهي أقارب تحليل جديد. أول شي نعلمكم كيف تلعب مع صديقك أو أخوك نفس السيرفر. صراحة أنا هسه ما حد يمي قاعد وما حد عنده أقارب البيت، فقط أنا بس. انتم جربوها ونصيحة راح تصير شي أكيد. طبعا تعلميتها من يوتيوب، يعني خاف واحد ما شاف، فأنا راح أعيد مرة ثانية. أول شي أنت وأخوك هسه قاعد تبون مقطع مثلا، أول شي تدوسون سوا، تدوسون هاي الوقت. لما تدوسون سوا الوقت راح يصير هنا سوا تبدون وسوا تخلصون. فبعد لما يخلص، هسه احنا ما راح نلعب هواي، لما يخلص راح تروح الكلاسيكي، مثلا لا كملتوا 4 دقايق راح تموتون. بس احنا نطلع حاليا لما راح تخلص الوقت او تموتون وتملون من الوقت والساعدين، راح تروحون على الكلاسيكي. بينما تروحون على الكلاسيكي راح تتلاقون بنفس السيرفر، واذا ما واحد منكم لا يموت الثاني خلينا ننتظره، لان راح يرجع يفتر على السيرفرات نفسها. مثلا نقول 3 سيرفرات راح تدخلون بيها، انتوا راح خلي واحد كل ساعة يعيد يدخلون تعيدون نفس السيرفرات مثل الدورة، تدورون دورة، بحيث راح تلعب مع أخوك أو صديقك بنفس الوقت، كلهم أخوانهم وكلهم أصدقاء. هكذا تلعب أنت وصديقك أو أنت وأخوك، بس سوات تصير. مو عليكم، أنا ما صارت، أنا متأكد تصير. ليش ما تصير؟ أعرفها طريقتي ومجربها مع صديقي وصارت. طبعا صارت بالوقت، صارت بالكلاسيكي. حسيتم؟ راح نكمل مقطع ونلعب. راح نص صوت. راح ننتهي مع هذا الولد الحبوب. آسف يا العراقي ما كليت صديقه راح. طبعا يمكن صديقه مات. صير على جنب، صير على جنب، خل اساعدك، صير على جنب. طبعا زد هيك، والله ما ادري الحقيقة، ما ادري كذبي. ساعدنا وراح يساعدني طبعا. شوف خبرة ان شاء الله نصير الاوائل ونترك الفيديو. راح نلعب من زد هيك، والله ما ادري الحقيقة، هو ما كذبي. انا صديق هناك له جواك كوما. تعال حبيبي، حبك شو السالفة؟ أوبا. طبعا هناك وايد جوا، بس اصبر اضرب كلهم. يلا ما خليهم ياكلون ولا وحدة ولا رحمة. وش سوى؟ لا تموت. ينعل امك، ينعل امك سويت. والله هذا ما رايد روحه، والله العظيم ما رايد روحه. تعال عراقيين نفسك. فه هناك ليه، هناك ذولا الشباب. لا تقول يا شيخ. افتح طريق يا شيخ. وين على امكم، ينعل امه،
والله لأنهم مصريين. يا الله عليك. هاي هاي. ولا تحكوا وياي، ولا واطي، ولا تحكي معي. عفو عليك، ولك تحكي وياي، ولك عراق محترفاني. عبالك من هو؟ تعالوا لا. نرجع واحدنا. والله ما اخليك، والله العظيم ما اخليك. كل سبع. ايكل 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 ايكل. والله لما هدك، والله لما اخليك يا وسخ. تعالوا لا، لا حكوا لا. ماكتي، ايش بيكم خايفين مني؟ هاي هاي هاي. وين تشمر؟ والله كان خاين. لا مبين عليه، مبين عليه سب. دن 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 دن. صراحة اليوم مسحنا السيرفر يا شباب، ان شاء الله ما يغدرنا هذا، يا رب ما يغدر خوش ولد. انا قلكم خوش ولد يعني اعرفه، اصلا لا اعرفه ولا يعرفني، بس مبين عليه خوش ولد. لا تاكله يا وسخ. طبعا راح نمسح. هو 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 هو. رجع ياكلني مستهبل. اليوم مسحنا السيرفر ما شاء الله، حظنا حلو اليوم. فض اخوي دعسنا السيرفر كله. العفو العفو. صراحة اليوم دعسنا السيرفر. خطيرين احنا، خطيرين. لا، ولا حكوا لا، ولا حكوا لا. والله مسحنا وصرنا الثاني كله لعيونكم. هذا كله المسح لعيونكم طبعا. كل لعيونكم، واحلى لايك بالتاريخ اعطونه. انطي يا اخويا. انت نادلة اليوم ارقص قدامكم اليوم الا طحين.
يجي الحبوب. وين الحبوب؟ والله العظيم إذا تقسم روحك يا كلب. يا هاي يا هاي. لا تاكل يا وسخ. لا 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 تقول النهاية التعيسة. النهاية التعيسة يا عيال. النهاية التعيسة وخسرنا. خسرنا النهاية التعيسة يا عيال. طبعا الفيديو ينتهي شباب، ومثل ما استمتعتوا في المقطع، إذا عجبكم المقطع إن شاء الله تحطون لايك واشتراك. أهم شي اليوم هاي لعيونكم كلها الدعس، بس حرام موت ما دعسنا الأول مع الأسف. يعني اعذرونا. إن شاء الله على الفيديوهات الجاية راح ندعس كل واحد بيهم بالسيرفر، راح نبقى بوحدنا. يعني راح ندعس لك السيرفر كله لعيونكم، وهذا راح ياخذ وقت، واحنا راح نسوي الفيديو الجاي إن شاء الله طويل. مو تنسون اللايك والاشتراك. إذا عجبكم المقطع حطوا لايك، وإذا ما عجبكم لا تحطون لايك. اللايك والاشتراك أهم شي، مو تنسونه. وإذا تريدون أشياء مثلا أعلمكم عليها اكتبولي بالتعليقات، وأنا راح أسويها، أو ألعاب أخرى أو كلاش اوف كلانس تصاميم جديدة أطلع لكم، أو كلاش رويال تشكيلات. مو تنسون اللايك والاشتراك. مع السلامة.